استغفر الله العظيم يا رب، التليفون ده بقى عمال يعلق يا ليه، ده لازم اغيره. بقول لك يا بابا، كنت محتاج فلوس بس عشان خارج مع اصحابي شويه كده ومعيش فلوس خالص. كويس اللي انت صاحي، فلوس ايه بس؟ خد بس التليفون ده انزل وديه لعمك محمد تحت، قول له التليفون عمال يعلق وهو مش عارف ماله. يعلق ازاي يعني؟ وريني كده. طيب خد يا اخويا، اعمل لي بقى ابو العريف زي امك وحط لي التاتش بتاعك. نعم يا حاج. بتقول حاجه؟ ايه ده؟ لا اله الا الله، انت بتيجي منين؟ لا يا حبيبتي، ده انا بشكر فيكي، حتى اساليه اهو. بتشكر برضه؟ اخلص، هتعرف تعمله ولا لا عشان ما يبص اكتر ما هو بايظ. اصبر بس يا حاج وهتشوف دلوقتي. انت بتعمل ايه؟ ما انا فتحته وقفلته جه 5 مرات وبرضه بيعلق. اصبر بس يا حاج ثواني. بس خد جرب اهو، وريني كده. ايه ده؟ الله اكبر عليك، ايه الحلاوه دي؟ ايه ده يالا؟ انت هاكر ياد ولا ايه؟ لا هاكر ايه يا بابا، مش للدرجه دي يعني، دي حاجه عاديه يعني. لا بس ليك في البرامج برضه، فاكر لما كنت سارق لنا شبكه الواي فاي بتاعت الجيران؟ ايه ايه بابا ايه، روح قول لهم احسن، روح قول لهم، روح قول لهم احنا سارقين الشبكه بتاعت الواي فاي بتاعتهم. الحيطان ليها وداه، مش للدرجه دي يعني، ليه في البرامج شويه اهو يعني هاكر. طب ما تسرق لنا بنك يا ايه يا بابا، انت عايز تحبسني ولا ايه؟ لا مش لدرجه ان انا اسرق بنك يعني. انت جربت؟ ما جربتش. جرب بس كده يمكن تعرف تسرق لنا وتبقى زي الهاكر المشهور ده، حمزه بن جلاش ده، عارفه؟ يلا بقى، وادي فتوى كمان من عندك يا بابا. حمزه بن جلاش مين يا بابا؟ انت جعان يا بابا؟ اسمه حمزه بن جلاش، وبعدين ده مسجون دلوقتي. بس معاه فلوس. تمام، يعني انت عايز نعمل زيه واتسجن؟ بس هتعيش عيلتك اغنيه. طب وانا ايه عندك؟ اتسجن مش مهم يعني ولا ايه؟ مش. لا يا ابني ما تقولش كده، هنستناك وهندلعك لما تطلع. بس يا بابا بس، انت شكلك خيالك واسع قوي ومتفرج لك على فيلم لتوم كروز وجاي تطلعه عليا. ليه الاب اللي عايز يبيع ابنه ده ويسجنه عشان الفلوس؟ يا بابا في ايه؟ طب ما اقول لك على حل احسن، طب ما تاخدني كده وتقطعني وتبيعني احسن، في ناس كتيره بتشتري الاعضاء وبفلوس برضو كتير. لا يا ابني ما وصلتش للدرجه دي ان ابيعك، انت برضو زي ابني. لو النبي للدرجه دي، تدخلتني اصلا في 100 حوار ونسيتني انا كنت عايزك في ايه. المهم انا كنت عايز ايه ده؟ في ايه؟ طب بص لي كده ليه؟ طب على كده فلوسها كتير؟ هي ايه دي يا حاج اللي بتتباع بكتير؟ الاعضاء اللي انت لسه قايل عليها دي. يا صلاه النبي، ده انت القعده معاك بقت خطر يا حاج. ياد خد ياد، بتجري ليه؟ ياد هفهمك. طب هبيع لك كليه واسيب لك التانيه. ده انت عيل غبي مش فاهم مصلحتك فين.